لاحظت ان فضلتك توقفت عند الاديان، لا تقتنع بمصطلح الاديان. لا، انما هو دين واحد. ففي مقارنه اديان مولانا؟ الاديان السماويه. انما هو دين واحد. امال سيدنا موسى وسيدنا عيسى؟ هذه شرائع. اما دين موسى الاسلام، دين ابراهيم الاسلام، دين عيسى الاسلام. كل الانبياء. خذ الادله يا ليت من كتاب ربنا. احسنت، تفضل. ليس باجتهاد من احد. نعم. قال الله عز وجل حكايه عن نوح. الله اكبر. نوح والبشريه الثانيه. وامرت ان اكون من المسلمين. الله. ابراهيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين. الله، أحسنت. مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. يعقوب. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. الله يفتح عليك. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سيدنا يعقوب هو إسرائيل. نعم، هو نبي الله إسرائيل. أحسنت. هيجي بقى منه سيدنا موسى. كله سيدنا موسى. أيوة. قال الله حكاية عنه يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. طب سيدنا عيسى. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. طب سيدنا محمد بقى. سيدنا سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. الجن المؤمن وأن منا المسلمون ومنا القاسطون. أما سيد الخلق وحبيب الحق صلى الله عليه وسلم أنزل الله عليه قوله إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إذن الدين عند الله واحد.